هما البرابرة؟ هذه غادي الحركة الامازيغية ما تعجبهمش هذه القضية ديال علاش البرابره. أخويا؟ المغرب متكون من الشمال ومن الجنوب ومن الصحراء، وتحية للمملكة المغربية من طنجه للقويره. يا ربي اللي خطيك، نسيت زادتي في اكادير وفين ساكنة؟ سكنة في دارنا. انت دريتك كيسحروا بها عاوتاني، وعديش معاك هاد النهار. وعلاش؟ الاول. اخويا، كتشوف الدنيا مش عامره، تبارك الله، ملي كنجي نلقاهم في راس الدرب عاوتاني كيتسناو. كان على المدينه، على المدينه، المدينه. وهنا شوف، خلي شوية ديال الخصوصيات. واش انا سولتك داركم فين هي؟ واش عندكم شراج؟ ما عندكم الدروج والباب؟ لا، الدروج ما عندناش، ولكن الباب والشراجم كاينين. المهنة نور، شنو هي؟ المهنة فنانه. اش؟ فنانة استعراضيه وممثله. مهنة استعراضيه وممثله. واخا ممثلة عرفناها، ولكن استعراضيه شنو هي؟ استعراضيه هي راقصه شرقية واللي معروف عليها استعراض، يعني تغيير في اللبس، تغيير في الشخصيات، تغيير في اللوكات. وكيف كانت كدير ثانية زمان نجوى فؤاد عبدو اللي سبقوني، donc انا بديت في هذاك المسيرة ديال الاستعراض لانه كيعجبني الابهار. الابهار. الابهار، يعني الابهار يا من ناحية الشكل، يا من ناحية اللبس، يا من ناحية الكوريغرافيا، يا من ناحية la mise en scène. داكشي علاش خديت هذا النوع من الاستعراض ويمكن بدعت فيه، لانه عزيز عليا الابتكار والتجديد والاجتهاد. واش هاد الاستعراضيه ماشي هي حيت كنحشمو من الكلمة ديال راقصه؟ هي الصراحة باش تقول واحد المثل هندي اللي كيشح ما كيخسر راسو. يعني راقصة علاش؟ بالعكس، انا مفتخره فيها، لانه ماشي انا لا الاولى ولا الاخرى في المغرب اللي راقصه. كتشوف المغرب كله فيه بلايص اللي كيكون فيهم راقصات شرقيات، غير انا ما اختاريتش ذاك النوع من الطريق اللي هو كباريهات وداك الشيء، مع احترامي لهم. انا غير في العراسات الكبار، les dîners de gala والحفلات يعني رسميين، les événements officiels. وبشحال؟ وبشحال؟ وكلها وثمانه وكلها بين وبين، باش الا جاب الله التيسير نقلبوها حتى حنا. لا، انا الا كان فيكم نتوما نجيكم فابور، ماشي مشكل. لا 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 لا، حنا نحترفوا هذا الشيء، لكن كيف انت ماشي الفلوس. تعرف عندك مشكله، جسمك ما يسمحلكش. مالو؟ مزغب بزاف وقريب وغليظ وخشن. فن الرقص الاستعراضي يبغي انوثه، كيبغي تناسق وانسجام في الجسم وفي الحركة وفي الشكل. انت يمكن تقدر تكون قاضي او محامي او صحفي، وكاين غير خليك داكشي اللي كدير، خلي داكشي اللي مالي. واخا، قول لي بشحال؟ ما غاداش نقدر نقول لك بشحال، اللي قال المثل كلها كل نهار ورزقو. اللي كيبغي ما كيحسبش. اللي كيبغي ما كيحسبش. وكاين انا معروف عليا، كان شحال من عراسات مشيت لانه الناس طلبوها مني وقال لي ما عندناش، ودرتها لان تنقول ما كاينلاش. انت نور من المهنة ديالك انك تفرحي الناس، donc تفرحي الناس وانت غادي الله اللي يفرحك. مرحبا. واش كتعتبري نفسك الأجمل من بين الفنانات المغربيات؟ لا، بكل صراحة لا، أنا ماشي أجمل، ما يمكنش نقول أنا جميلة لأنه خاص الناس نقولوها. يمكن سمعت قبيلة وأنا نازلة من الطوموبيلة ديالكم ميد راديو، سمعت واو واش هيفا، شي حد يمكن ما عرفش في الأول وحبوا لبنانية. يعني أنا كرة عبيد مثلا لا نور. خويا شوف، هيفا بدات من zéro بحالي، غير انا بحال محمد باديه من zéro، ثانية باديه من لبنان، وكلها وال style ديالو، كلها وكيفاش. غير هي كيهزوا بها الاعلام، ما كيقولوش بانها، ما كيجبدوش ماضيها، ما كيجبدوا غير الحاضر تاعها انها من اجمل الجميلات ومن انقى الانيقات وسفيرة الجمال العربي. يمكن ما كايناش غير هيفا، يمكن حتى انا كنربي واحد البركة خفيفة، وعلاش لا، الله يبارك والله يزيد انا باش نسمى يمكن جميلة من جميلات المغرب. مفركسه مع راسك اليوم، واش هادشي؟ مفركسه حيت كنت كنصور مع la télévision espagnole واحد البرنامج صغير على نور وال collection ديال الحوايج ديالها، حيت طلقت واحد المجموعة ديال كنادر مغربية وسيكان باسم نور كماركه. دير اشهار واخا. دير اشهار اشهار لانه دوز هي الدكاكه. نقولوا يا مرحبا بكم استوديو دوزين، donc الناس كيجيو راديو ميد كما كيقولوا ميد راديو، donc نحقي جاية معكم على راسي وعيني. قدرت انا نقول استغل الفرصة باش نشري الدعاية ديال انها نور عندها ماركة ديال اللبس المغربي كيف كتشوفوا كاندورا. هذه دابا انت اللي مصوباها؟ مصوباها ولابساها كيف كتشوف. وانت والقوف شحال؟ بصراحة ما بشحالش لانه مصوبها ليا. لا تقريبا دابا الواحد باش نجيب لهم المهرجان صراحة 70 pièces ديال la haute couture. 70 pièces غتلبسي في 7 ايام؟ لا من 70 كنبدا نختار اربعه، كل نهار كنلبس اربعة ديال pièces لانه كل نهار عندي لقاءات، وكل لقاء ما خاصنيش نلبس فيه نفس ال style. يعني باش تجيبي خاصة ديال على ميد راديو، لانه ما يمكنش نلبسها مع les Espagnols او les Américains او البارح مع les Français. كل نهار بعد اللبسات، واليوم عاودوا لبسه اخرى في الحفلة ديال غونو. لانه الله يهديك هذه زيدي في الاشهار. الله ودي كلشي كيجي لمراكش وكلها كيقضي غراضو بطريقته. وقول لي بشحال دابا هذا اللي بغيت توصل هذه البركة هذه بشحال تقريبا؟ هاد الساعة مازال ما بديت كنبيع، يلاه صممت وشنو نقول لك، نيت تبغي تبدا ان شاء الله la vente. الا كانت المدام ديالك مرحبا ندير مع خويا زوين. لا ما عنديش هادشي ديتي الارج لا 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 ما علينا. ندير لك واحد لا بلاتي، واش راقصه ولا فنانة استعراضيه ولا فنانة ازياء ولا كيفاش؟ خويا نكذب عليك، انا كيقولوا عليا فنانة موهوبه، راقصه، فنانة استعراضيه، ممثلة، الحمد لله وصلت ل10 الافلام في المغرب. اخر واحد راه كاين دابا في كاع السينمات في المغرب سميتو يوم وليلة، خرجوا نوفل البراوي، و11 ما غيكونش مغربي ان شاء الله، غيكون في مصر ان شاء الله، وغتشوفوني قريبا ان شاء الله في مصر في الفيلم السينمائي كيف كيقولوا حيكسر الدنيا. زعما ان شاء الله، لانه صافي تم الاختيار واتفقنا على كل شيء، وغادي تكون ان شاء الله مع انتاج شركة كبيرة مصرية. ولكن ما كايناش في التلفازه. التلفازه خويا، في التلفازه المغرب كاينين جوج ميديا المغرب، TVM و 2M. انا كنتفرج بصراحة في ميديا ان TV حيت عامرة ب les reportages وكيبانوا لي الناس مفتحين شوية. اما 2M تبغي يدوزو سهره اسبوعية وفيها شيخات بزاف واللبنانيات بزاف كياخذوا بزاف ديال الدولارات وكيمشيو ويجيبوا راقصات برانيات تما يدوزو. حنايا ال local تيبقاو لينا دائما العلة باش ما ندوزوش، والله يسامحهم، وما بقيتش كاع باغا ندوز عندهم صراحة. كاع ما بقيتش بالناقص بالناقص، لانه شوف اللي هزيك هزيبي واللي ما هزيكش هزيبي. والمعدا كاين نطلب اكثر ما حد les radios المغرب كلهم معايا، الصحافة المغرب كلها معايا، والاعلام انتم كتشوفوا كله معايا. الا كانت غير 2M غادي يدوزوني باش ندوز انا عاوتاني هذا الله ما يخليني يمكن نبقى ندوز قنوات اجنبيين وكيشوفوهم المغاربة. ولكن كتشوفوا مثلا الوسائط الاستعراضيه في القناة الثانية ما كتشوفيش ان بلاصتك كاينه ولا كاينه؟ بلاصتي كاينه، لانه المغرب والراي العام والمشاهد المغربي هو اللي كيفرض على نور باش تكون تما، حيت كيضلوا يصيفطوا لي العيش. انا دائما كاينه نور حاضره هي الفرقة ديالها، ولو دابا les imitations كيف كتشوف في اي ميدان كتشوف les imitations ما كيتقارنوا بيا، ولكن ما يصح الا الصحيح. d'origine دابا اللهم لك الحمد وبارك الحمد لله. ومازال ندير ماشي دابا ما عجبكش الحال ما كدوزيش في 2M لانه ما تعيطوش، ولكن زعما نشوف تعيطوا اللي بغاو داكشي كيدورها بيناتهم. نور كنشطح في التلفازه وقيلا الناس مغاربة محافظين، التلفازات محافظين محافظين كيحشموا السي القاضي، الناس كيحشموا كلشي، ولكن 2M راه ما كتحشمش في الاذاعة والتلفازيه، ما كيحشموش في TVM، تيبينوا الساتي وبينوا الشيخات وبينوا الغلاضات وبينوا كروشهم كبار وبينوا المغربي. التراث المغربي اخويا كاين، ولكن بطريقة محتكمه وملتزمه. ملي كتشوف جوج الشيخات بدا كدير la roulade وكتقال بهم الاخرى، هذاك باش كيخدش الحياء ديال المشاهد المغربي. ما حيت كاين الطبيعي مع داك الشيء. واش ملي كيدوزو واحد راجل كيغني شيخه، هذاك ما كيخدش الحياء المغربي. انا ندوي على وكاين شي 4 ولا 6 4 مغاربة تيغنوا الشعبي والعيوط وكلشي، ومعروفين الانتماء الجنسي ديالهم، وكيدوزوا بكل صراحة والعريجه والبندير. انا على من داويه بالتحديد. الله يرضى خويا داويه على داك الشيء اللي كيبان لنا مرة مرة في التلفازه والسهره لكم والسهره الاسبوعية، كيدوزوا الشيخات ويدوزوا الشعبي ويدوزوا هذا، ولكن وكيدوزوا لينا هما نيت كيدوروا بحال كاينين غير هما اللي الفن المغربي. حنا خويا فنانين مغربيين وعندنا خويا جنسية مغربية، سمح لي اللي كدير لا يكون شعبي او شرقي او زنجي او هندي، يبقى فن من ارقى الفنون كي يتلقنوا فيه دروس في معاهد وبالثمن الكبير. كيجيو ناس يتعلموا من العالم، كيجيو عندي يتعلموا. فن الرقص التعبيري الشرقي، ماشي كنعلم انا هزياويز وداك الشيء ديال الله يعبد الله. شنو هو؟ كنعلم كيبان لي زعما الناس كاين فرق، اللي انا يعني بالحركة. لابسه هكا وهكا كيجيني بحال. كدير حركة ديال ورقة كتساقط من شجره، وهي عبارة عن رقصه. دخلنا عليك والله نور. اسمح لي، كاين فن وكاين فن. نور، دخلنا عليك والله. دابا واحد الراجل كيتفرج في نور وتبان لي الورقة كتنزل بحال هكا والفن على خويا، شنو نقول لك؟ واش مادام كتشوفوا اللهم لك الحمد نجحت في ميداني اللي هو الرقص، يعني انه عنده جمهوره والناس كيحبوه وكيطالبوا به، ولكن كل واحد كيرقص بطريقته. انا كنرقص بطريقة اكاديميه، يعني ما فيهاش la provocation، داكشي ديال الخلاعه. خرايا كاع. خرايا، حركة 4 ديال les temps، 8 ديال les temps، devant، derrière، en bas، en haut، وتقسيم الجسم، يعني اللي قالوا لا ما تستغربش، قلت لك من اللي ورا ما يجيش معك هذا الميدان. والو والو والو. الله اعلم. خليك اللي انت فيه. شوف، كلها تحرفتهم. لما غنحير ديك التحيره بالشعر كندير لها، هي اللي ما تصدقش. ايوا انا خايفة عليك القصة ديالك ما تسمعش. اجي، الناس المغاربة كيتقبلوا النوع ديال الرقص؟ معلوم، لانه كتشوف اللهم لك الحمد لو ما كانوش كيتقبلوا الرقص ما كانوش كيتفرجوا في اليوتيوب على فيديوهات ديالي بالملايين، كيتحسوا بالملايين الناس كيشاهدوا فيديوهاتي. وانا كاينه واحد حكيمة مغربيه. لا لا، ما جبتش يا خويا الناس اللي ما عندهمش علاقة مع الفن. الله، حكيمة كتعجبني انا. مثلي سامية جمال. شنو الفرق؟ انا والله ما كنفرقوا من نيتي كنسول. جبت لي منى سعيد، جبت لي لوسي، وما جبدليش ناس اخرين. المهم، جوابا على الاستاذ مختار، هي انه بغينا او كرهنا ولا النور جمهورها اللي كيحبها، وكي كيف كتشوفوا يبغي يصور معاها، يبغي يشوف les vidéos تاعها، وكيجيبوني في حفلاتهم، عراساتهم. كاين الناس اللي غير بسطاء وكيعيطوا لي: يا لالا والو بغينا نتزوجوا، انت اللي غادي تقولوا احيي الفرح، انت اللي غادي تقصينا في العرس. وب les réservations، اللهم لك الحمد، وكنمشي انا والفرقة ديالي او كنمشي انا بوحديتي، وكنفرح دوك الناس، كنساهم بالطريقة ديالتي كيف كيقولوا، كنور لهم ليلتهم. والناس، شوف، ملي كتنجح في الباك راك كدير حفلة وكتشرح، لا انت لا باك لا امك لا خوتك. واحد لا كاع ما يشد الباك، غير يلقى خدمة واحد في ال CV ولقى خدمة وعيطوا له، كيبقى طق طق طق، يعني فرحان. الرقص هو بس تعبير عن فرح. علاش كتمشيو نتوما كتاخذوه، او نتوما او الناس اللي كيبغوا ياخذوا négativement، كياخذوا بواحد الطريقة سلبيه؟ الرقص كان ترقص معادن، الرقص فن ورساله، تعبير، غير لا les provocations، لا للرقص المختدل اللي كتسمى مجاني. انا je suis contre ce genre de danse. واش قنعتينا ما قنعتيناش، الناس هما اللي غادي. اش كديري في مراكش؟ اش كندير في مراكش؟ نهار الجمعة ومشينا. اش كندير في مراكش؟ اش كندير في مراكش؟ نشوف. ضيفة officielle رسمية للمهرجان في 13 سنة، يعني اليوم وصلنا 13 عام وانا حاضرة في هذا المهرجان من بدايتي حتى لدابا، و grâce على هذا المهرجان، وكنشكرهم وكنشكر المنظمين، لانه من خلال مهرجانهم 13 سنة الحمد لله وليت ممثلة بعد ما كنت غير فنانة استعراضيه، وصلت ل10 الافلام ابتداء من 2001 مع نبيل عيوش في لحظة ظلام، الاخر واحد اللي هو يوم وليلة ديال نوفل البراوي في 2013. يعني كنشكر هاد الناس اللي كينظموا هاد اللقاء وهاد المهرجان اللي كيخلونا كنا كنتلاقاو بحبابنا وبناس اللي كيبغينا، وكنتلاقاو معكم نتوما صحافة مغربيه، لانكم واخا مرة مرة كتمشيو تجريو derrière شارون ستون واخواتها، مرة مرة كتجيو عند المغربيات، وكيشرفني انكم عرفتوا عليا كمغربيه. ماشي شارون ستون، نور. لا، قول لي شنو عرض عليا؟ من غير اللي عرض عليها، غير هي غير بين قوسين، المقارنة بينك وبين شارون ستون تجوز لا تجوز؟ خويا ما نحبش. حشومه ماشي حشومه. وهذيك شارون ستون وانا هذيك شغل نقول لك، هذيك فنانة من هوليوود، لانها ما مشاتش مشي المحمدي، تولدت déjà في هوليوود وكتمثل في هوليوود، يعني مسالة بالنسبة لها سهله. حنا كمغاربه الا نجحنا يمكن في هوليوود، نقدر ان شاء الله تشوفوني من بعد في هوليوود، لانه عندي طموح، donc نقدر نسمى انه طموحي ما غاديش يحبسني، يعني حدود السماء. مازال باغا، كي الحمد لله دابا عندي هذا الاقتراح المصري، ومازال ان شاء الله تشوفوني في هوليوود في السينما. علاش؟ لانه déjà شافوني الناس عامين هذه في هوليوود. في اكبر واضخم برنامج TV reality سميتو The Next American Top Model، وكنت انا اللي قدمت هذا البرنامج في هوليوود. ولكن يا ريت واصله مع راسك. يا ريت كون غدويتو عليا وعلى انه نور كاينه في مهرجان هوليودي سميتو The Next American Top Model، TV presenter، choreographer و belly dancer. لا، بيك مباور، بيك مباور. لا، ولكن شكون اللي عرض عليكم المهرجان مراكش دابا؟ ها المعقول. ويا قلنا لكم معروضة رسميا من اللجنة ومن اللجنة المنظمة، وكنشكرهم من هذا المنبر على استضافتهم ليا كممثلة وكفنانة مغربية سميتها نور. شفنا فين وصلوا، ولاو في منظرها حسنة، وليت كنحسد اللهم لك الحمد النجاح والاعتبار. يا ريت انتم تردوا لي اعتبار وتحيد عليا ديك ولكن بحال دوك شي ناس اخرين. ولكن خليكم دائما في النقد البناء وبركة من تهراس والله ما كان وتفتاش الروايد. والله إلا انا جيت عندكم فيلم يعني مرحبا وسهلا. عن اقتناع، لانه ماشي اول مرة غندخل محكمتكم، قلت لي هذاك العام. مازال مازال مازال، انا جيت قلت لي هذاك العام. معروضة officielle. اللهم لك الحمد. الحمد لله. ولا بغيتي تجي مرحبا بك، عندي deuxième invitation نقدر نعطيها عليك، لانه دائما كيعطوني جوج. الله اكبر، بزاف هادشي. خويا هذا من كرمي. pistonné. خويا ما قديمة لا piston لا clamonnette لا تورنوفيس. على الحي محمد. اعتبار الفنانة كيف كتشوفوا فنانات وحده حدا وحده مغربيات، كاين اللي عندهم افلام حاليا، كاين اللي ما عندها والو وغير قاطعه داك tapis rouge، كيف اللي عندها actualité كفيلم الاخر اللي هو يوم وليله. يعني اللهم لك الحمد، كيف انا كيف اي وحده اخرى. عرفتي علاش سولتك؟ كيفكم نتوما الصحفيين كديروا tapis rouge نتوما كتصوروا قدام les لا لا، بالعكس بالعكس. نسولكم نتوما علاش كتوقفوا نتوما ديروا tapis rouge؟ المفروض تكونوا نتوما وراء الكواليس وتستقبلونا حنا اللي فنانات وديروا معنا الحوارات. كاينه حنا هادشي اللي كنديروا حتى دابا، راه جينا على ودك من الدار البيضاء كاع. مرحبا زيار. حنا بدينا عاوتاني كنماركيو على بعضياتنا. خويا شوف، نور شعبية وهاد الناس كلهم شعبيين وكنشكرهم وكنعطيهم واحد البوصه. شكون هاد المنبر اليوم كاع. سعداتكم يا الجمهور، والله سعداتكم يا الجمهور، سعداتكم. نور، انا علاش سولتك علاش جيتي لهنا وشكون اللي عرض عليك؟ غتسولني ولا غتسولني؟ اصبر عمك ما عمرك ما سولتيني. سولتك انا عام 16 سنة. تبوك. لا للفتنة لا للاغراء، الله يرحم والديك. انا كنشوف لتحت. شوف، لا للفتنة ولا للاغراء، انا بس شخصيتي وشخصية نور حبها الناس كيف هي وما عمرني ما غنتغير، واللي خلينا باسنا انا نبقى هكذا. يعني هوليوود ولا الحلي كاع عندي كلشي بحال بحال، غنبقى هكذا. حيت كاين اللي سماك النور طفيليه في مهرجان مراكش. وصلني هذا الكلام وضحكت، حيت بصراحة هذوك اللي كتبوا طفيليه في مهرجان مراكش يمكن ما عطيتهمش هذا الشرف. اول مرة غادا نجبد mon badge officiel باش يشوفوا هذوك الطفيليين في الصحافة، كنسميهم انا طفيليات الصحافة. لسانك صعيبة نور. ماشي لساني صعيبة خويا، شوفك ودي لكل ذي حق حقه، ما تظلمنيش ما نظلمكش، ما تاذينيش ما ناذيكش. ترى عند شي وحده اللي قاطعه tapis rouge ولا تقشيره وبلغه وجلابه مقطعه وكيدوزو وكتلقاهم دايزين، سير عند هذوك وسولهم، هذوك هما الطفيليات. ما تجيش عندي 13 عام وتوصلت 10 الافلام وحتى اللهم لك الحمد ولات سيرتي معروفة في خارج المغرب وفي داخل المغرب، حسوني هذوك الطفيليين ما قراتش الصحافة اصلا، هذيك اللي كتبات فهمتيني. جات من جامعتنا ضربات طنجيه ب 10 دراهم وقال لها اجي راه عندنا واحد الكيلو ورقة عطاك بشي حاجة بنتيها. انا طبعا ضريتها في راسها، يمكن حيت شكلي لفت انتباهها ويمكن حيت شوف هذا الشر هذا وليت دابا كنعيش به، والشر كنسميه شر، شر لابد منه، حيت كتسمى ضريبة الشهرة. قلتها لك قبيلة الاول حوار، لا يسلم الانس من السنة الناس. انت قريت عليك بانك قرع، كيكتبوا عليك ابو سنطيحه، كيكتبوا عليك ابو جبهة، كيكتبوا عليك بانك نتايا مقسمة ضيق، ولكن ها انت مازال كتنافس. ما كذبوا حاجة وحده. انت مازال باقي، ها انت مازال باقي صحافي، انت مازال باقي كتصادف الناس. انا خليهم اللي يبغى يقولوا. الخايبة هي في شي نهار وما يبقى يدوي عليا حد وينساوني الناس، ها اللي غدرني في راسي انا كفنانه. mais مادام كتشوفوني الحمد لله احداث المغربية كيدويو وكاع المنابر الصحفية كيدويو، كنشكركم من هذا المنبر انكم صراحة انتم ساندتوني اعلاميا، يا بكلمه زينة او بكلمه خايبة، المهم حاضرة. اللهم لك الحمد. كنشكركم ولو بعض المرات ضرني كلامكم، ولكن ماشي مشكل، ما غاديش تكون دائما، ما غاديش. الله يجعل قلبي على الناس اللي كيقطعوا الراس بال tapis rouge، اللي كيقاطعوا ال tapis rouge. كاين النموذج. انا بالي ولبح واحد الفوتوغراف بصراحة كنعرفو شخصيا، فوتوغراف كنت جالسة درت له tapis rouge البارح كريم سينما اسكندنافيا، وهذاك الفوتوغراف كنعرفو تيكون مع les photographes واقف وتيبدا يعيط نور نور نور. والبارح بكل صراحة فت le tapis rouge وجلست في ال VIP الفوق، كيبان لي هو كيدير الناس هكذا وكيتبندز وكيشوف les photographes وكيصورو فيه. واليوم بان ليا واحد le site ما غاديش نقول سميتو حتى هو كاين، باي حق اللي ماشي كاع فنان او اللي مثلا هو مصور خصو يصور فنانين، يعني ضروري غادي يكونوا الناس طفيليين، ولكن غير يقلبوا على الطفيليين ديال بصح، ما يقلبوش على اللي هما فنانين وداخلين تحت المهرجان لانهم في نطاق الشغل ديالهم. انا كنخدم مع المخرجين والمنتجين والفنانين كلهم اصدقائي وكنحييهم لانهم طلعوا زوينين هذا العام ما شاء الله على الفنانات المغربيات. غنعاود نرجع. كيف غترجع؟ هذوك اللي كيمشيو على ال tapis rouge وبارك الله فيك، هو اللي بلغ شكون هما ال tapis rouge؟ راه اسبوع وغادي يسالي والعام كله الناس واش كيتمشوا في ال tapis rouge؟ راه كيتمشوا في الحرفة هادوك كلها كيمشي في اي درب وكل الحرفة ما راه كامل ال tapis rouge في الحرفة هادوك. شكون هما هادو اللي كيتمشاو بالتقشير؟ انا دابا انا جاية باش ندير un constat، واش انا concierge الموبل جالسة حدا الباب وكنعرف الداخل والخارج باش نقول لك شكون؟ يا سيدي عطيني شي اسئلة نقدر نجاوب معاك فيها، نقدر يمكن نحبب هذا الجمهور ونزيد حبه فيا، يمكن كيف ما هو كيحبني وعبر على هذا الحب من خلال فيما كتوقفني la voiture ديال الغونو في الجاد الاحمر كتشوف سميتي كيهتفوا بها نور نور. الله ينور على هذوك الناس لانهم بغيتو او كرهتو كيحبوني ولا عندي جمهور وحبني كيف انا دايرة، يعني باختلافي بجرأتي بشخصيتي يمكن عجبته. وما بعدا ماشي شي وحده اللي غادي نقولوا منها عدد، خليه يقول لك هذيك السيدة مميزة فيها شي حاجة différente. خويا الله علم عاوتاني غادي ديك كتدخل حتى ديك مازال والله الله اعلم. واش حاسه براسك محسوده ولا تابعينك ولا ناويين لك الشر ولا كدوي وانتي في الشكل؟ والله خويا ما في شكل، كتشوفني انا جاية واقفة معاكم تنجمع مع كل شيء وجيت معاكم. لا هم اخوتي في الحرفة بالعكس، لا وكل وحده قلت لك شوف كل وحده وشكلها، القصيرة الغليظة طويلة، شنو كاين نقول لك البيضاء الكحله، حنا كلنا مختلفين كيف كل وحده مختلفة في شخصيتها او في ادوارها اللي كتأدي، وما تبقاوش تخلقوا المشاكل بين الفنانات. شوف 2014 ها هي واقفة حدا الباب، الله يخليك خلينا نستقبلوها بالسلم بحب، وبركة من دوك les jugements، وبركة من ديك هذه دارت وهذا دار وهادو داروا وهادوك داروا. يا سيدي خلي كل شيء تعلق مصباحها عند مولاها اللي غيحاسبها، وانتم حبوا بعض ولو صحافة. بركة تيريفيا تيريفيك تيريفيا تيريفيك. بالعكس علاش ما تخليوكمش صحافة بيضاء؟ انا جيت عندكم واليوم ماشي غير صوت، صوره اظن، وجيت في ابها حله باش تبقى دائما في ديك l'image اللي كتكون دائما الفنانة نور معروفة بها. يعني شوفوا كيفاش كنزرع دائما درجه بدرجة بدرجة. انا راه ما نقدرش على نور نكون زوين، راه ال service ديالي خاص يكون القلب زوين، اما الشكل ما كيدومش، القلب اللي زوين. الصفحة البيضاء واش كتعتبري نفسك اجمل الفنانات المغربيات ولكن شي وحده احسن منك؟ خويا الصراحة انا قلتها لك قبيلة ما يمكنش نجاوبك انا، ولا قلتيها انت. نشكرك الا كانت عينك كيقولوا عيونك اللي لا ما كنسولك، انا انا ماشي اللي سولتيني، انت اللي سولتيني، انا ما دوز لا دوز انت اللي سولتيني. الفنانات المغربيات واش نقول لك، خذ الميكرو دابا وسول هاد الجمهور اللي هنا وقول لهم شكون اللي بانت لكم من اجمل جميلات، ولا قالوا لكم بشرى اهريش او نور او مثلا شي وحده اخرى، انا مقتنعة، انا ما جايش باش نتنافس على ملكه جمال، انا جاي كفنانه. كلهم هذوك فنانات صحاباتي، كل وحده باسم ديالها، ها سناء، ها سناء اكرود، ها فلانه. بالعكس كنا كنتبوسوا، كنا كنسلموا على بعض. باش غتبقى تقارني انا مع وحده او مع الاخرى باش تلقاي ليا سلوكه ولا كيف تيقولوا دير لي مشاكل مع فنانة اخرى. شوف، كل واحد الجمال بالنسبة لي هو القلب ماشي الشكل. شكل كيف تيقولوا ce n'est pas éternel، ما يصح الا صحيح. لو قلبي بيض، تيقولوا الناس، تيقول لي قلبك اللي زوين، c'est pour ça كتعطيك ça reflète sur l'image de ton visage. شي اللي كاين. وعلاش les photographes تابعينك انت؟ ايوا خويا ماني انا كنقول لهم تبعوني. ما عرفتش. هو بالعكس يمكن تيحبوني، يمكن تيشوفوا شي حاجة جميله، ربي تيقول لك. كيخرجوا لك. خويا هما اللي كيخرجوا ماشي انا ما تنخرجش وحدي، هما اللي كيخرجوا يا سيدي. هما بغاو يبيعوا، ونور ولات وجه اعلامي كتباع. يا ريت عطيتوني غير درهم في كل تصويره وراه درت لاباس، وراه درت انا نور. اجي خرج واحد المصور كيشوف فيك بواحد الطريقة غريبة في site internet في المغرب. الله يخليك، وانا شوف اقسم بالله حتى عيني ما شافش هذاك السيد، ما عرفتش شكون هو اصلا هذا المصور. من حكم اليوم شفتها واحد الجريدة وشفتها كيف بغيتيني نقول واش انا عباد الله غاده، كيف تيقولوا القافلة تمر والكلاب تهوهو. ولكن ملي كتجي تشوف ليا شي تصويره فيها فوتوغراف بعواد يشوف وجهي، كيشوف منطقة من جسمي، واش بغيتيني نشد العين ونهزها؟ انا ما يمكنش نتحكم في العين ديال اللي كيشوف. وكديري علاش انت؟ خويا شوف علاش ما جاياش بشي حاجة اللي تقدر تقول علاش جاية بفستان سهره ديال زهير مراد، يعني فستان ديال مكتوبة في الدعوات smoking pour les hommes، robe de soirée pour les femmes. بغيتيني نجيب تكشيطه مثلا ولا plutôt بغيتيني نجيب survêt اديداس ندخل بها، بغيتيني نجيب مايو النمر نقطع به، ما جاتش. غادا نجي دائما في ابهى حله، كيف كيدوزو فنانات اجنبيات لابسين الاسود وفساتين سهره، كيف كتكون دايرة نور. ويمكن بعد ما كيغوطوا سميتي اكثر من شي فنانات اللي المغاربة المصورين ما عارفينهمش اصلا، ما كيبداو يقولوا نور نور نور. انا كيحبوني وانا كنحبهم وكنشكرهم هذا المنبر، لان المصورين والصحفيين المغاربة راه هما اللي خلاوني وصلت للمشرق ووصلت للغرب. يعني شكرا للمصورين وشكرا للصحفيين المغاربة. وش غادي نقول لك اخر؟ كنتمنى شي حاجة. لا حيت انا سهيت كنقراك مازال راني في راسي. ايوا رجع معنا وخليك معنا، راه مازال ما كملناش. دابا باقي لنا نص ساعة. كاين المحكمة وين عاد ولا دابا كيدير ما كيديروا البرلمانية اللي فين عاد تمشي للبرلمان وين عاد؟ لا درتي التنويم المغناطيسي بهادشي ديال الحب والقلوب البيضاء وداكشي كنبدا ندور فين انا، ياك ما فشي جمعية ديال. لا انت مع استاذ مختار الغزيوي، انت في le stand ديال ميد راديو. اليوم مستقبليني انا نور وانا معاك، يعني ما نومتك ما مغناطيس ما عيار ما والو، غير زير وصادرك تاريخ قبيلة. عندكم زير انا مضير. ايوا ما تفرحش راه معنا من براني. النور دخلنا عليك بالله، واش ما دايرش براسك fonds de commerce؟ والله خويا ما fonds de commerce، انا بكيت قبيلة كون عطوني غير درهم في الطابور اللي كيبيعوا على ظهري انا في الجورنالات وفي المجلات، اقسم بالله من هذا المنبر هاد الجرائد كلهم دايزه في الغلاف تاعهم، يا journaux يا magazines، ما عمرني ما خديت اقسم بالله العلي العظيم. وهذه قلت محكمة وحلفت قبيلة بانهم غادا نقول الحق ولا شيء غير الحق، ما عمرني ما خديت درهم او 100 ريال من عند شي magazine. يا ريت كون غير تاع المغرب من ناحية هذا الاعلام كثرت ما كثرتو بزاف، كلكم درتو لاباس ولا كديروا لي حول ولا magazine الاستعراضيه. زيدنا اسيدي، زيدنا خويا، ديروا لنا واحد النسبة ديال ال pourcentage، الا بعتوا واحد الكمية داكشي اللي جاي تدوروا معنا به. نكذب عليك والله حتى كنت ندير معكم لاباس، ولكن كتعيطوا عليا دائما فابور، اي journal فابور، اي مجلة فابور، اي حوار فابور. ودوزين par contre كيخلصوا، كنت يخلصوا القوريات اللبنانيات اللي كيجيو يصدروا معريات، يقولوا واو حبيبي كثير بحبكم، هذوك تيخلصوهم بقعوهم. لا ما غنزيدش، انا ما جاياش الاغراء، جاية لانه راكباني الفقصه من جهة انه المغاربة كيبقاو يحطوا الكابات اللبنانيين وال manager تاعهم يعطوهم 15000 و 20000 و 80000 دولار، ونجو حنا وبغينا غير بابور وما كيعيطوش. معلوم يبقى فينا الحال. حنا خويا عندنا الطريقات وعندنا وليداتنا، راه عندي بنتي عندها 14 عام خصني باش نقراها في المدرسة باش نخلص عليها حتى هي الحمد لله ونكبرها، وعندي ميمتي وخوتي. بالعكس حنا دايزين فينا. قالها شاب بلاد خبز الدار ياكلوا البراني. رضا الطلياني. هذا رضا الطلياني ولا ما علينا. رضا خبز الدار كيجيو حتى عندنا حنا تعاوني معانا، ما عندناش فلوس. واخا لا واخا يدوروا معانا، حنا فنانين راه عايشين غير بالفن. شوف نقول لك واحد القضية سعادة القاضي، حنا راه عايشين في المغرب وفي الدار البيضاء، وحنا كنصوروا دابا في مراكش، راه ماشي هوليوود، راه ما عايشينش في لوس انجلوس باش ندوي على les millions de dollars اللي كياخذوا الفنانات كشارون ستون واخواتها. حنا راه كناخذوا داك الشيء غير مرة مرة، وشوفتو كنكملوها من عندنا. الله غير يبقى داك الاعتراف وداك الجميل، ويقولوا بعدا السيدة كانت مسكينه كت investir وجاية من عندها وال transport واللبس والمكياج وهذا الشيء، لان هذاك حبا فيه باش كنعطي ديك الصورة زوينة. لما انا خليت انا ندير لي شارون ستون، انا نجيب first class من الهند ومن لوس انجلوس ويجيبوا لي انا les diamants يلبسوني وكلشي ونعيش فابور، ما كرهتش. mais هيفا كدير مكانه كعطوا لها فابور، حنا راه كنخلطوهم. انا ديك الهيفا من قبل كنحس عيطوا شي شركة مغربية بحال كدير دير الاشهار ويجيبوني هاد المرة انا ويحيدوا حسن الفد ويبدلوا شي وحدين اخرين ولا سعد الله عزيز ولا شي ومراته ويديروا حتى انا نور. علاش لا؟ ما عندهمش هاد الجرأة هاد الشركة المغربية، واخا انوي واخا التليفون هذوك راه عندهم الفلوس رسمية. ايوا خويا عندهم الفلوس، ما كرهتش حنايا نخدموا معاهم شوية. كنحس بحال كتقارني نفسك بهيفا، واش ممكن هاد المقارنة؟ لا ما كنبقاش نفسي بهيفا، هيفا صديقتي اصلا، هيفا صاحبتي، وهيفا انا عارفاها من المشوار تاعها مني بدات. يبدا في 2004، ما في 2004 ما راه شابعه شهره في المغرب، بالعكس هي غير انها هي دعموها صحفيين بحالكم، دعموها بكثرة المديح بكثرة الشكر كيشكروها، ولو هي ما لا صوت لا يعني صوت لا ما كاينه انت الموضوع، ولكن كيدعموها دائما جميلة وجميلة وبوغوطه وانيقه، ودوا على اناقتي انا، ودوا على شكلي، ودوا على الحضور، وعلى كاريزما، دوا على كيفاش كلشي كيتلفت. كتقولوش هادشي، كتبقاو تجبدوا غير داكشي اللي خايب باش تبيعوا. الله الله انا نرجع، انا معاكم منكم واليكم. يا لاله مرحبا. محمد راه ديك ما كيبراش لوس انجلوس، مشيت لامريكا ومشيت للعالم كامل، ملي كنقول لهم I come from Morocco، باسبوري خضر اخويا. واخا لاله نور، دابا شكون اللي حاضر عليك؟ حقر عليا؟ كيفاش حقر عليا؟ فسر كلامك ونقول لك جوابي. ما خليكش تاخذي حقك. اي ما خلانيش تاخذي حقك. حسيت بحال شي حد حابسك يقول نور لا نور لا نور لا. نعطيك سؤال. يلا جيتي للمهرجان معروضة، مرحبا. هاد الناس اللي عرضوا في المهرجان يعني انت تبارك الله معترف بك. الله يبارك فيك، الله يبارك فيك. في التلفازه ما عارفينش هادشي. كيف هذا؟ ما تلاقيتي فيصل العريشي سيدي فيصل الله يجازيك، ولا سليم الشيخ الله يرحم والديك، ولا سي العزوزي الله يجازيك بالخير. بصراحة كنتلاقى معاهم وكنحترمهم وكنحييهم على الشغل اللي كيديروه على الخدمة، ويمكن عندهم مشاكل كبار اكبر من انهم يعرفوا واش غادا ندوز في التلفازه ولا ما غاداش ندوز، وهذا كيبقى بالنسبة لي انايا مسالة بحال قلتي عليها حب، كاين اللي كيبغيك كاين اللي ما كيبغيكش، ما غاديش نعجب كاع الاذواق. ويمكن في التلفازه المغربية كيفضلوا شيخه على فنانة استعراضيه، او كيفضلوا شيخ، او كيفضلوا عبد الرحيم الصويري يجي يغني، ما بقى له غير يغني شي حاجة غربية، بكثرة ما كنشوفوه دائما في نفس البرامج في نفس. ايوا خويا يستاهل، وكاين حتى حنا نستاهلوا الاناقة والاناقه، ما كاينش شغل حتى حنا نستاهلوا. شوف انا عندي واحد الغيرة على الفنانة المغربية تكون حاضره بس، وما يكونش احتكار على واحد اللي كيدوز دائما في قنوات كاملين، وما تكونش احتكار على وحده كدوز في قنوات كاملين. اسمح لي، المغرب كله كيشوف نفس الوجوه في الاشهار، في l'entracte، في المسلسل، في الفيلم، وفي كل شيء. وداكشي اللي كاين عندنا. وعلاش داكشي اللي كاين كتعطيهم فلوس على فلوس على فلوس؟ زيدني خويا انا مثلا ناكل معكم واحد شوية طرف الخبز، يمكن تسمح لي انا ولات عندي واحد الصورة اللي نقدر نبيع، يمكن نقدر نبيع انا منتوج مغربي. علاش الضحى تجيب خالد ويقبل 100 مليون او تجيب جيبوني حتى انا. علاش اخويا؟ معلوم بقوته، حيت انا ما عمري ما هاجرت خارج المغرب، انا بغيت نبت، انا باقا في المغرب وعايشة في المغرب وتعرفت وتشهرت في المغرب، والمغرب بلادي كيف بلادك انت وبلاد كاملين الناس، وفخوره وعاش الملك. هذا ما غير هو على امتداد 13 عام ديال مهرجان مراكش عمرنا ما شفناك في التلفزيون المغربي ولا في دوزان دايزه في بابيون. لا في التلفزيون وعندي كاينه في اليوتيوب. مسكينه هضره بانه كتوصلي في الكاميرا كتهبط. وكاميرا شوف تهبط ولا طلع، هذاك المشكل ديالهم. mais ملي كندوز tapis rouge قنوات العالم كاملين الرقص بالاحساس، الرقص اللباس، بالكيان، خلي اللباس، الرقص بالعين، الرقص بالقلب، الرقص بالجوارح. نقدر نجلس معاك وندير غير حركة واحدة. اييه. ونشوفك راني déjà رقصت. زيد بالك تفلي مليح. كيفاش؟ تفلي مليح عاوتاني. ايوا حنا دابا جينا نرقصو ولا جينا نتراهقوا؟ في النيابة العامة. لا هي قبيلة ما بغاتش تجاوب على حكيمة، ولكن حكيمة اليوم من الراقصات المعروفة في المشهد المغربي. يعني انا بغيتي ولا كرهت؟ ما بغيتش وما كرهتش، الله يعطيك الستر. جيب لي اسامي ديال ناس معروفين، ناس عالميين. انا جيب لي ناس مهمين، ناس مبدعين، ناس فنانات، mais باش تجيب لي ناس. المغاربة شافوا الفيلم ديال القشاش وحفظوا الصورة ديال فاطمة الراقصه اللي ظهرت فيه. علاش انت مثلا شي فيلم مغربي يحفظ الصورة ديالك وانت كترقصي par exemple؟ طبعا شكرا لاكشن كات اللي دار لي شهره كبيرة مع الجمهور ومع الشعب مع la masse، وكنشكرهم انهم اليوم انا عدات كيشكروني على الدور ديال حنان اللي كانت طبعا راقصه، وكنشكرهم لانهم كيحبوا يتفرجوا المغاربة في الافلام وتيقولوا الله ملي كتكون على واحد الطريفة ديال الدور كترقص، لانهم تاع دوك الناس اللي ما دخلوش عندي الحفلات ودخلوا les galas يشوفوني من خلال الافلام، فهما خاصهم الحق، عندهم الحق كيقولوا يشوفوني كنرقص. donc من خلال الافلام كيشوفوني يمكن كيستمتعوا ولو كتكون غير لقطة خفيفة، لانهم تيرقصوا بزاف حيت ما يمكنش دير لقطة طويلة في فيلم سينمائي. بالعكس قلت لك راه الشعب المغربي متعطش للفنون جميع انواعها، رقص، قناوه، شلوح، القدرة، احواش، احيدوس، الكل شيء. اش غادي نقول لك؟ حنا في مهرجان السينما سمحتي لنا نبيل عيوش على لحظة الظلام. مالو؟ سمحتي له على لحظة الظلام. سمحت له من عامين هادي من خلال مهرجان مراكش، وتلاقينا في واحد الكالا وقلت له دابا بعد 10 سنين سمحت لك. سمحت لك لانه مسامح كريم. وهذا الفيلم المصري اللي جاي ان شاء الله عاودي لنا عليه شوية. شنو نعاودك عليه؟ اشنو شكون مولاه؟ انتاج شركة كبيرة. مزيان. اخراج ما غاديش نقول لكم شكون، من الانتاج ضخم. واحد الشركة number 1 كايرو في مصر. شنو اللعبة انت؟ لعبه الا جيت نحرق الدور déjà من دابا لا، اللي لعبه هي انكم غتشوفوني لهجه مصرية. لهجه مصرية بحالاش؟ بقول لك ايه، خليك في الحوار وخليك رقيق. شوف كل حاجة كتجيب وقتها، كل حاجة كتجيب وقتها، فهمتي كيفاش؟ خلي كل حاجة تجيب وقتها باش كتجيب حلاوتها. ونتمنوا ما تبقاش الازمة في مصر باش ما يوقعش. داكشي اللي قلنا السيسي وزقوا بيقول لك السيسي ما السيسي، دوينا حنا على السيسي ما جيش جاوب، دوينا قلنا باش ان شاء الله منين ما الوضع السياسي يستقر في مصر غادي يبدا التصوير ان شاء الله، وغادي نمشي لكم من تما وغادي نصيفط لكم la vidéo ديال يمكن النهار الاول ال tournage باش تكونوا بها انتم سباقين ان شاء الله. مرحبا. النيابة العامة، كاين سؤال اخير باش نمشيو. انا كتخلعوني كنسمع النيابة العامة وداك الشيء. باش تخلعي انت. انا صراحة نخاف منكم حيت اليوم كنت معك مرة واحدة ذاك العام الحوار ديال سميتو جلسه ثقافة الاتهام. دابا انا مخلوعه حيت نتوما جوج يعني غتحاموا معك مختار الغزيوي اللي معروف لحسن حظك القلم. ما كانش كان مريض، كان عنده مشكل او كان ما قالوا مريض، يقدر يكون كان عنده مشكل في المحاكم. كان عنده مشكل فعلا، لانكم انتم ما كتذبلوش في المحاكم. اجي شحال من فيلم شفتي في هذا المهرجان؟ الا قلت لك واحد غتثق؟ ما قلت لي حتى واحد نثق. نقول لك انا واحد، لانه غادي تسول اي حد غادي يقول لك ما شفناش كلشي، لانه les projections تيكونوا الصباح بكري مع 11، وحنا تنكونوا نهار كامل استجوابات، تصوير، روبورتاج هنا، وبالليل حفلات و des galas، يعني معروفة هذه القضية. ما جيتيش تشوفي الافلام؟ شفت الفيلم المغربي. شفتي الفيلم المغربي؟ ايوا. واليوم كنت معروضة مع 5 باش نشوف فيلم مغربي اخر. ما خليتونيش حيت هما مباشر، والفيلم على 5 من قبيلة وما تيعيطوا، وواحدتهم غادا نحضر الفيلم لانه كاين كيدوي على التحرش الجنسي، فهمتيني؟ وهذا موضوع تعنيني، وقلت غادا نجي مع 5 اليوم نتفرج في الفيلم. c'est pour ça مخرجه mon badge باش غادي نشوف الفيلم، mais نتوما طلبتوا مني 5 تكوني معنا في البلاطو، وشكروني انني كبرت بكم نتوما وما شفتش الفيلم. الله يكبر بك. باش كيعني التحرش الجنسي؟ التحرش الجنسي التحرش الجنسي بحال الرشوة، كيفاش بدات تحيدوها وانتم غا اللي طلعت في الطوبيس راه كتقدر ليها الوضوء. لا لا، انت خلينا بيطلع الطويل. طبعا ما يمكنش. انا معني احنا مجتمع، ما يخليك ما تبقاش تكونوا مجتمع تبقى تكذبوا وتقولوا الدنيا حلوة وكل شيء زوين وكل شيء غزال. حنا كنعيشوا في مجتمع فيه شوية ديال المشاكل كيف اي مجتمع في العالم. احنا عندنا التحرش الجنسي يا في الخدمة، يا في التوظيف، يا في القهوه، يا في، اسمح لي، شوف هذاك ما باش نسمي انايا شي حاجة جديده، ظاهره دوها مواطنه. كيفاش كيصاوبوا واحد القانون دابا اللي قال والله يخليك على بالي الحقاوي الى ان شاء الله كملات وخدات هذا القانون تخليه تيقولوا يرى النور، غتحمينا شوية من داك الشيء ديال كسكس افينا الغزاله. لانه بحال انا كندير la marche مثلا في عين دياب دائما مع ديك مورا الغدا كنمشي كندير footing في عين دياب جوج مرات في السيمانه. ما بقيتش اخويا نقدر نديرها. مرة تبعك مول بيكالا، مرة تبعك واحد حدا الجروفه كيخرج شي واحد مورا الشمس شي وضع خايب، او مثلا كيدير شي حاجة اللي كتسمى تحرش جنسي. كي بغيتيني اخويا نبقى انا كندير الرياضة ديالتي وانا كتيقولوا مامنه؟ ما يمكنش. كتولي كتقولي اللهم ندخل ال club وندير فيه الرياضة وانا لانه ما يمكنش تمشي على رجليك وما يوقفش لك مول بيكالا او مول طوموبيله او ما بقاش لينا الوقت. علاش انت ما عمرك ما تحرشتي نتايا بالفتيات قبل ما تدخل قفص الزواج؟ انا اتغزل. انت كتتغزل. كاين الفرق بين وتنشوفك دائما كنشوفوك في الفيسبوك اش كتكتب على النساء وعلى الغزال، يعني انت براسك عينك زايغه ولو مزوج. اسمح لي. الله يسمح لك. انا الله يسمح لنا كاملين، انا ما كنتغزل حد. ان بعض الظن اثم. لا لا ماشي اثم، الرجل ضعيف قدام الانثى. كاينه والكذب على حرام، ولكن التحرش ماشي هو الغزل. التحرش كلها لا الاسماء راه نزار قباني راه تحرش 60000. المهم النور ما بقاش الوقت. قول حق راه الموت كاينه والله الا كاينه. جات لنا هذه دابا لا ديال الاسماء. انا كنبغي الانسان ما يكونش منافق، يكون بحالي. انا سميتي نور، انا فنانة مغربية ونجي نوقف قدام الناس غنبريوها. ما عمرك تحرشتي بشي حد نور؟ ما عمرك تحرشتي بشي حد؟ لا العكس صحيح. ايوا ما يمكنش. يا ماشي لا والو. انا كيتحرش بيا كيف كيتحرش باي مراة واخا تكون دايرة 7 فولارات، وحده منقبة نينجا وكيتحرش موراها واحد لانه كان بوق وبانت له بانه داخل تاع ديك نينجا كاينه قوقه. اش غدير معاه؟ الحي المحمدي. ما يمكنش، donc ما يمكنش بحال غتقول لي حيدي الرشوة من المقاطعة ولا من السبيطار باش تدي خالتي مسكينه تدوز نعطيها 20 درهم ونقول لهم راه انا هي الفنانة نور دوزوا ليا خالتي. ما يمكنش. donc دهن sécuritaire كيوقفك بوليسي كيدي لك ال permis عطية. واحد المغرب كله قناصين service غير خاص لا زاد الاسماء باش نختموا هذا المونتيج ديال اليوم. لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. الجمهور ما تثقوش بها والله الا كان. لا عندك الجمهور الاسم الاول كل واحد يدير اللي كيقتنع به ويقول الحقيقة وما يكونش منافق. داكشي ديال ما كنتحرش وما كنديرش كلشي وانت راه عينك بنت خالتك ولا بنت جيران وكتدخل الفيسبوك tu me plais, je te plais, وبوكيني وبوكيك. لا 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 لا. الانسان يكون صريح. الاسم الاول اعطينا رايك في نبيل عيوش. نبيل عيوش مخرج سينمائي، اول واحد اللي عطاني فرصة في السينما في 2001، فيلم سميتو لحظة الظلام، كان عندي الدور ياسمين، سميتي ياسمين، واول مرة غنشارك في فيلم وصورنا في طنجه خلال شهر الشتاء. نبقاو في اطار العائلة نحسبهم اسم واحد. غتجيب لي عاوتاني خويا الله عمر هذاك السيد، وكنشكرهم هذا المنبر على الكلام الرقيق والطيب والانساني اللي قال في حقي واحد جوج سيمانات هذه. قال لكم هذيك السيدة الا عندكم غير واحد الشويش من القلب اللي فيها وراه الناس مزيانين. شوف كيفاش الناس ما كتحكمش على الشكل، ما كيحكموا على القلب وعلى الجوهر. يا ريتكم نتوما تفكروا بحال من بعد هادشي اللي قلتي فيه غنفكر. واخا الاسم الثاني فضل شاكر. فضل شاكر صديق وباشي غير مطرب، هو صديق ليا كنعرفو من 8 سنين هادي، درت معاه حفلات بزاف خارج المغرب بزاف، malheureusement في المغرب لا، mais درنا بزاف انا وياه هو واصاله، كنا كنشكلو ثلاثي، درنا شي 17 حفلة. دابا فضل انه يعتذر ودار الحياة ديالو، كنقول له كنحترم رايك.